انا كله بجيبي شي. يلا غمض. يا اخوان، وانا منتج بالفيديو اكتشفت انه همام غش. هو يقول انا ما شفت، بس باللقطه مبين انه شاف، ووراها انتبهوا على تصرفاته شلون راح يجاوب شلون راح يسأل، وانتم احكموا اكتبوا لنا بالتعليقات اذا هو غش لو لا. هم شفت؟ نعم. انا عندي. شنو عندك؟ عود. عود عادي؟ انا عندي سماعات. حركة. خبطة. انا عندي سماعات. انا عندي سماعات. انت العود شنو عندك؟ عود؟ عود خشب؟ خشب. ايش قد طوله؟ والله اشبر الا شوية. اشبر الا شوية. ايه. يعني عود كبير. ايه. شو بالله هبطه؟ تمام. شغل لك بين اغاني تريد تسمعها؟ لا. هبط النوم. هبط شنو؟ انت عندك سماعات. انا صادق؟ ايه. نجاوب؟ ايه. جواب نهائي؟ جواب نهائي. انت مو صادق. بلى. عندك حديده. لا والله انا عندي هاي. يا شلون قول؟ بس انت هذه هي. لا لا قلت اقل من الاشبر بشوية، هذا بطوله اصبح. اقل من الاشبر بشوية. انت تعادل اليوم. اي انت انا هم صحيح جواب. اي انت انا اقصد لك اقول لك ضحك. اي يعني انت انا قلت لك اشبر وقلت لك كيف ما انت تسنان. انا اصلا تعادل؟ ايه.